أهلا بيكم في حلقة جديدة من برنامج أمسية معمارية. في الحلقة دي هنتكلم عن الدليل الشامل لتصميم المدارس، وهنعرف مع بعض يعني إيه تصميم مدرسة مستدام. تابعونا على مدار الحلقة. لو اتكلمنا عن موقع المشروع في المدرسة، فيفضل موقع المشروع إن هو يطل على شارعين، واحد رئيسي والتاني ثانوي، وما يقلش الشارع الرئيسي عن 10 متر والشارع الثانوي عن 6 متر، عشان بيفضل ان احنا نعمل اكتر من مدخل هيبقى للطلاب ومدخل للمدرسين والزوار. ولازم ادرس مواقف السيارات والباصات، عشان بخصص لكل 50 تلميذ في المدرسة باص، وما بتقلش المساحة اللي بخصصها للأتوبيس عن 30 متر وما بتزيدش عن 36. ويفضل موقع المدرسة يكون بعيد عن الضوضاء ومنطقة فيها هدوء، وكمان بيتوفر فيها الخدمات. ولو موقع المدرسة في منطقة حوالينها جيران، يفضل ان انا اسيب ردود من كل الاتجاهات ما تقلش عن 3 متر، واعمل سور، السور ده ارتفاعه ما يقلش عن 2 متر. ويفضل وانا بختار شكل قطعة الارض عشان يلائم المدرسة، اللي انا اختار قطعة الارض المربعة او قطعة الارض المستطيلة اللي نسبتها 1:3. ولو الموقع قريب من الطرق السريعة، فيفضل ان انا اعمل معالجة عشان الضوضاء، زي فكرة ان اخلي المبنى بتاع المدرسة على ليفل اعلى او ليفل اقل، او فكرة الاسوار او الحزام الشجري اللي انا ممكن افكر فيه عشان اقلل من الضوضاء داخل المدرسة. ولازم اعمل فكرة الدروب اوف من الطريق السريع للمدرسة، يعني ما ينفعش اخش من الطريق السريع على طول للمدرسة، لازم يبقى فيه حارة تهدئة. ولو اتكلمنا عن الطاقة الاستيعابية للمدرسة، فهنلاقي الحد الادنى لنصيب التلميذ ما يقلش عن 4 متر مربع لكل طالب، والحد الادنى لنصيبه من الافنيه ومن الملاعب ما يقلش عن 2.5 متر مربع لكل طالب، والحد الاقصى لعدد التلاميذ في الفصل بيتراوح من 25 ل 30 تلميذ. اما بخصوص تنسيق الموقع بتاع المدارس، فيفضل ان نسبه البنى بتاعه المدرسه تتراوح من 25 ل 30% من مساحه الارض، ومساحه الفناء ما تقلش عن 200 متر مربع، ويفضل ان الضلع الاصغر للفناء ما يقلش عن 10 متر. وزي ما قلنا نصيب التلميذ من الأفنية بيبقى حوالي 2.5 متر مربع لكل تلميذ. ويفضل وانا بعمل الفناء ان اخصص 20% من المساحة ان هي تكون مظللة عشان احمي التلاميذ من اشعة الشمس. وطبعا بيلحق بالفناء خدمات زي دورات المياه او الكانتين بتاع المدرسة. ولو ابتدينا نتكلم عن اقسام المدرسة بالتفصيل، فاول قسم هنتكلم عليه هو القسم الاداري. فهنلاقي غرفة المدير مساحتها بتتراوح من 20 ل 30 متر مربع، ملحق بيها غرفة سكرتارية واجتماعات، وبيبقى ليها دورة مياه خاصة، وبيبقى فيه غرف الإداريين، وممكن أحلها بالطريقة النمطية أو إن أنا أحل فراغ كبير وأبدأ أقسمه بفكرة البارتيشن. ويفضل ارتفاع الغرف بتاعة الإداريين ما تقلش عن 2 متر 80. ولو عندي المدرسة متعددة الطوابق، يفضل إن في كل دور أعمل غرفة للمدرسين. ونصيب المدرس بيبقى من حوالي من 4 ل 6 متر مربع، وطبعا كزون يفضل ان هي تبقى قريبة من الفصول. اما بخصوص توجيه الجزء الاداري، فممكن نوجهه ناحية الجنوب الغربي. ولو هعمل ممرات ما بين الغرف، يفضل ان عرضها ما يقلش عن 1.5 متر. ولو اتكلمنا عن فراغ تاني زي الفصول، فهنلاقي نصيب التلميذ بيختلف من بلد للتانية. فعلى سبيل المثال في امريكا والمانيا نصيب التلميذ 2 متر مربع، ومسطح الفصل بيصل ل 73 متر. اما انجلترا فبيبقى نصيب الفرد فيها 1.5 متر، سطح 42 متر. اما الدول العربية فبيخصص 1.20 متر بمسطح يصل ل 45 متر. اما بخصوص توجيه الفصول، فيفضل التوجيه الشمالي، او ممكن يميل بزاوية 25 درجة ناحية الشمال الشرقي. ويفضل ان الضلع الاكبر يبقى هو اللي واخد اتجاه الشمال، عشان اقدر استفيد من التهوية واستفيد من الاضاءة. ويفضل وانا بفرش الفصول ان الاضاءة تيجي من على شمال التلميذ مش على يمينه، عشان ما ترميش ظل وهو بيبدأ يكتب. اما بخصوص ارتفاع الفصل، فيفضل ان هو ما يقلش عن 3 متر 20. والمسافة ما بين اول مقعد والسبورة يفضل ان هي ما تقلش عن 2 متر. والمسافة ما بين اخر مقعد والسبورة يفضل ان هي ما تزيدش عن 8.5 متر. اما بخصوص الفتحات، فلازم ادرس معدل ال WWR. فهنلاقي بنخصص مساحة نوافذ بتبقى من 18 ل 20% من المساحة الكلية للفصل. وارتفاع الجلسة ما تقلش عن 1.10 متر. ويفضل ان انا ممكن اعمل شباك من ناحيتين، شباك باصص على الواجهة وشباك باصص على الممر،
عشان اطبق مفهوم مهم جدا في التهوية الطبيعية، هو الكروس فنتيليشن، وهو ان الهواء بيبدأ يدخل من فتحة وبيخرج من الفتحة التانية. اما بخصوص الابواب، وفقا لكود الحريق يفضل ان هي تفتح للخارج، بس احاول ان هي ما تفتحش على الممر مباشرة، لكن ممكن اعمل لها لوبي جوه الفصل، بعد كده تفتح فيه وبعد كده يخرج للممر. ويفضل الابواب ما يقلش عرضها عن متر، ويفضل ارتفاع 2 متر ونص. اما بالنسبة للفرش داخل الفصول فعندي اكتر من طريقة زي الصور دي، ولازم ادرس ابعاد الاساس داخل الفصل عشان اشوف لو في منضدة بتسع ل2 تلميذ فهنلاقي عرضها ما يقلش عن متر 20. ويفضل في فراغ الفصول ان انا اختار الوان هادية عشان معامل انعكاس الضوء ما يعملش ظاهرة الزغللة او يعمل ظاهرة الابهار. ولو اتكلمنا على فراغات تانية موجودة جوه المدرسة زي غرفة الأنشطة، فهنلاقي غرفة المجال الصناعي يشترط ما تقلش المسطح بتاعها عن 38 متر مربع، ونصيب التلميذ فيها بيبقى من 3 ل 3.5 متر. والمدارس الصغيرة ممكن أجمع كل الأنشطة في فراغ واحد. أما بخصوص المعامل فهنلاقي معمل العلوم نصيب التلميذ فيه بيبقى متر 40، ويراعى إن أنا أأمنه ضد الحوادث أو الكوارث. أما معمل الحاسب الآلي فهنلاقي نصيب التلميذ فيه بيصل ل 3.5 متر. ولو اتكلمنا على فراغ تاني من الفراغات المهمة في المدرسة هو فراغ المكتبة، يفضل ان نختار مكان ليها يبقى متوسط وسط الفصول او قريب من الفصول، والمكتبة بتاخد التوجيه الشمالي عشان اقدر استفيد بالاضاءة الطبيعية. واحاول ان تكون المقاعد فيها بتسع لنسبة من 10 ل 15% من طلاب المدرسة. اما بخصوص المساحة التقريبية فيفضل ان المدارس اللي بيبقى عدد التلاميذ فيها من 400 ل 800 شخص ما تقلش عن 135 متر مربع. وطبعا لازم ادرس الفرش جوه المكتبة ديت وارتفاع الارفف عشان تناسب المرحلة العمرية بتاعة التلاميذ. اما بخصوص الجزء الخدمي زي دورات المياه، لازم ابقى دارس ابعاد الكابينة بتاعة الحمام، ان هي عرضها ما يقلش عن 80 والطول بتاعها بيبقى حوالي متر 70. ويراعى التوجيه ان انا ممكن اوجهه ناحية الجنوب او ناحية الشرق. وبيتم حساب دورات المياه على اساس عدد التلاميذ، فبخصص لكل 30 تلميذ دورة مياه، او دورة مياه مبولة لكل 40 تلميذ، وحوض غسيل الايدي لكل 30 تلميذ. واحاول اوفر مكان او كابينة لذو الهمم. وفي غرف تانية زي غرفة الطبيب فهنلاقي المساحة بتاعتها تراوح ما بين 20 ل 30 متر، ولازم يتوفر فيها الاسعافات الاولية. ولو هعمل صالة متعددة الاغراض احاول يبقى المكان بتاعها قريب من المدخل الرئيسي، ومساحتها ما تقلش عن 120 متر، والضلع القليل فيها او اقل ضلع فيها ما يقلش عن 10 متر. وطبعا لازم ادرس زوايا الرؤية والمعالجات الصوتية، وممكن نشوف الحلقة اللي هي كانت بتشرح المسارح والقاعات المتعددة. وممكن جوه القاعة استخدم فكرة المرونة في الفرش بحيث ان القاعة ممكن تبقى معرض في وقت من الاوقات. اما لو هعمل صالة العاب رياضية فيفضل نصيب التلميذ فيها يبقى 4 متر مربع، ويكون ملحق بيها غرف لتغيير الملابس. ولو هعمل ملاعب رياضية فلازم ابقى عارف ابعاد الملاعب، مثال الملعب الخماسي بيبقى من 30 ل 39 في 15 ل 30، والسلة بيبقى 26 في 14، واليد 30 في 15، والطايرة 18 في 9. اما بخصوص عناصر الاتصال الافقيه والراسيه يفضل ان الطرق بتاعتي ما اعملش فيها فكره النهايات المغلقه، والحد الادنى للطرقه ما يقلش عن 2 متر 40 لو انا بحل فراغات في اتجاه واحد بس. اما لو بحل فراغات يمين وشمال يبقى عرض الطرقه ما يقلش عن 3 متر. ويفضل وانا بختار اماكن السلالم ان راعي ان المسافه ما بين الفراغ التعليمي واقرب سلم ما تزيدش عن 20 متر. ولو عندي اكتر من فصل جنب بعض زي مثلا 6 فصول يبقى طول الطرقه ما يزيدش عن 48 متر. اما بخصوص تصميم السلالم فيفضل ان عرض القلبه ما يقلش عن متر 40، وما يزيدش عدد السلالم في القلبه الواحده عن 14، والصدفه بتاعت السلم ما تقلش عن متر 40، والنايمه ما تقلش عن 28 سم، والقايمه ما تزيدش عن 15 سم. ويفضل ما اعملش فانوس او بير للسلم لاحتياطات الامان. ولو انا عامل سلالم هروب لازم ابقى دارس ان السلم يفتح على ساحات هروب او يفتح للخارج مباشرة. مفهوم المدارس المستدامة ممكن اطبق شوية معايير. ممكن اطبق معيار زي معيار الطاقة المتجددة، ان انا اعتمد على مصادر طاقة بديلة ومتجددة زي فكرة الواح الطاقة الشمسية. او ان انا في مرحلة التصميم اطبق مفهوم التصميم المستدام، ان انا ادرس
شكل الفراغ والتوجيه بتاعه، وراعي ان انا اعتمد على التهوية الطبيعية عشان اقدر اوصل لمفهوم الراحة الحرارية وما اعتمدش على التكييفات، وبالتالي ارشد في استهلاك الطاقة. وكمان لازم اهتم بفكرة الاضاءة الطبيعية واقلل من الاعتماد على الاضاءة الصناعية باكتر من طريقة، زي ما شرحنا قبل كده في حلقة سابقة ايه هي الابليكيشن اللي ممكن ازود بيها الاضاءة الطبيعية، زي فكرة الرف الضوئي او الانابيب الضوئية او الكابلات الضوئية او الابيار الضوئية. وممكن كمان افكر ان استخدم مواد بناء محلية ومنخفضة في التكاليف، واحاول اطبق مفهوم المرونة في الفراغات عشان اعيد استخدام الفراغ ده باكتر من وظيفة. وممكن كمان اطبق استراتيجية لاعادة تدوير المياه الرمادية واستخدامها بعد كده في ري الاشجار. وممكن اهتم بمفهوم الاستدامة الاجتماعية زي حديقة، وابدا اشجع الطلاب واغير الثقافة بتاعتهم واعلمهم ازاي يبداوا يزرعوا، وانمي فيهم الثقافة بتاعت الحفاظ على البيئة. وهناخد مثال على المدارس المستدامة. المدرسة الموجودة في صحراء الهند، فهنلاقي المعماري قدر يتغلب على درجات الحرارة المرتفعة اللي بتصل ل 45 درجة من خلال ان هو ابتدى يستخدم شكل بيضاوي بفناء داخلي عشان يبدأ يقلل من تأثير أشعة الشمس على أوجه المبنى. وابتدى يطبق فكرة المفهوم المستدام للمدارس من خلال اعتماده على الطاقات المتجددة. فهنلاقي السطح بتاع المدرسة ابتدى يحط فيه ألواح طاقة شمسية، وكمان ابتدى المعماري يفكر ان يستخدم مواد بناء محلية موجودة في البيئة هناك، وابتدى يفكر في مواد التشطيبات ان يستخدم مادة الجير اللي قدر من خلال المادة دي ان هو يزود العزل الحراري داخل الفصول ويوصل لمفهوم الراحة الحرارية. اما بخصوص الشكل الخارجي فهنلاقي المعماري استخدم مفهوم الحجارة الشبكية اللي بتحمي من العواصف، وكمان فيها تقنية ان هي بتبدأ تجمع مياه الامطار وبتعيد تدويرها. لغاية هنا وصلنا لنهاية حلقة النهاردة. شكرا على المتابعة، واستنونا في حلقات جديدة من برنامج أمسية معمارية.